بحب اللهجة السورية انا. نحن بنحبك كثير، وانا بحبك زيادة لانه اسمك على اسم اخي وعلى اسم ابن اختي. لك يقبرني اخوكي، لك يقبرني. بعيد الشر. انا كثير بحب اللهجة السورية عن جد. شكرانو. قولي لي هشامو هيك، احكيني سوري هيك، احكيني شوي. شو قلها؟ هشامو، بحب يقولوا لي هشامو. هشامو. يا شو حلو هيدا، شامي ما هيك؟ ايه شامي. إيه. يا شو حلو. هشامي. شكرا. شو شو؟ لا هيدا هشامي، هيدا هشامي. هشامي قوية. هشامي. ايه. عم يحضروا لهون بس بسوريا؟ ايه طبعا، ولو عم يحضروه. اكيد اكيد. ماشي. اذا اجاي الكهرباء. اذا عم تنقطع الكهرباء بسوريا ليه؟ لا عم تجي الكهرباء بسوريا ليه؟ هيدا لبنان انا بعرف. لا صرنا هلا نحن كمان رح نسبقكم. شفتوا كيف نحن بنصدر اختراعاتنا المشرفة للدول المجاورة؟ نحن كل اختراعاتنا المشرفة بنصدرها لدولنا المجاورة. شو عم تعملي بلبنان؟ عم تصوري شيء كانه؟ ايه، مذكرات عشيقه سابقه. عم تابع التصوير، هو مسلسل دراما. كتير دراما، ما له علاقة أبداً لا بشي كوميدي ولا أبداً. عم تابع تصويري هون، هو مسلسل مشترك سوري لبناني، بطولة النجوم نيكول سابا، باسم ياخور، كاريس بشار، يوسف حداد، طوني عيسى، أنا، وكتير نجوم، مي صايغ. إخراج هشام شربتجي وتأليف نور ششكلي. وحليانة. شكرا. شو وضعك؟ حليانة عن جد حليانة. شكرا. بتستحي عن جد ولا عم تمثلي؟ لا بستحي عن جد، ليش حتى ما استحي؟ بس ليش حليانة؟ انه ليش هالقد حليانة؟ لأني جاية لهون لبس. يا حياتي منورة، يعني منورة. عادة بما انه حكينا عن الشكل مشان ما انسى، بدي احيي بس اللي عمل لي شعري وسام وهبي، واللي عملت لي ال make up رولا سليمان، بقول لهم انا كمان بدي احيي اللي ربط لي شعري كمان كمان، لانه كل الوقت انا وعم صور الغرة بتصير تنزل على وجهي، وبدي اشكر اللي رجع لي اياها لورا بالسبراي وبالجل. عادة كنت عم بقول لك حليانه لانه عادة انت بادوارك شكران بتحرص انك تبشع حالك، يعني انا وعيت عليك على هيك نجوميتك سكرتيره بجميل وهناء، مبشعه حالك. شو هلا يعني هلا عم بتقولي ليش انه ليش انا بدي ضل بشع حالي وهيك؟ اجى الوقت فرجي شكران الحلوة. لا يعني هلا انا شكران، هلا انا مو character، هديك كانت امل بجميل وهناء. هلا انا شكران الانثى، المراة يلي بتهتم بحالها، بتتابع خطوط الموضة. هلا خلص هذا الشيء ثاني، اما بالدور بعطي كل دور حقه، ما بقدر تكون امل مثل هلا، والا كان تجوزها من اول حلقة جميل. جميل وخلصت القصة كلياتها. برافو عليك. بس تعملي photoshoot كمان هلا بتياب sexy وطالع حلوة و make up وشو شو. ايه يعني بتعرف هلا كل حياتنا صارت social media ولازم نهتم بهي التفاصيل، و ايه يعني انا عندي هلا photoshoot كمان لانه كل حياتنا صارت social media، بدي اعمل photoshoot للصيف بالمايو. ايه بيلبق لك، بعتقد بيلبق لك. ليه عم تضحكوا؟ جربت اعمله بال deux pièces ليه ما غطوا لي جسمي، رح اعمله بال 18 pièces بيطلع رح اعمله بال 18 pièces بالصيف، هيدا معروف ليخوفوا فيه الاولاد الصغار، يعني رح اعمله للاولاد الشاطين، اسمه للاولاد الشاطين هيدا. طيب كاركتيراتك محفوظة من كل الشعب اللبناني، شو رايك نبلش دغري ونفوت بالموضوع؟ شكرا مرتجى. يلا ونعمل معك test الكاركتيرات، نتذكر سوا شخصية الانسة امل بمسلسل جميل وهناء. يلا okay. اليوم امل، هشام انا ال boss تبعك، كيف بتجرب تغريه لهشام؟ استاذ الله يخليك حط لي مكتبي قدام مكتبك، يوفقك، حط لي كرسي جنبك استاذ. بس كانت ابشع بكثير هلا، لانه هيك صراحة زبطت معك، اقتنعت صراحة وتجوزتك من اول حلقة. شكرا مرتجى. اذا رحنا لا اذا رحنا لمسلسل دنيا، طنفه طرفه طنفه كانت اشهر character انت بتعمليه؟ من اشهر الكاركترات بالكوميديا ايه طرفه اكيد. okay، طنفه بمسلسل دنيا بدها تعمل casting لفقره الطقس عندنا بال LBCI، بدك تقدمي الطقس، اعملي لنا casting. يلا هي كاميرتي. أعزائي المشاهدين أهلين. لا اللي بوجهك هون. هي وين هون؟ أهلين وسهلين ومرحبتين أعزائي المشاهدين، هلا بدنا نقدم لكم نشنة الطقس لهذا النهار، نهار كثير نايق، كثير حلو، مطين نعقن، بتقدروا تنوحوا سيانين، بتقدروا تنوحوا وين ما بدكم، طبعا إذا فهمتوا عناني، إذا ما فهمتوا عناني خليكم من بين.